أنا اسمي رغد، عمري 19 سنة. أنا أحب ولد خالي، بس ولد خالي ما يحبهاد. ولد خالي مرة موزع. بعدين أنا أحبه مدري إيش وكده. بعدين صرحته قال لي لا أنت تشبهي البقرة حقت زدي. بعدين قلت له هي إيش قصدك؟ بعدين قال لي وجهك كأنه درز. بعدين قلت له يا الدرز وخر، يا وجهك كأنه كرسي. بعدين هو قال لي وجهك كأنه فيش أمريكي. بعدين أنا رحت وقمت أبكي في الغرفة. بعد كم سنة تخرج ولد خالتي وتزوجنا وانجبنا 5 عيال. طبعا بعد هذا كله في النهاية عشنا حياة جميلة وكل شيء. بعدها جات بنت خالتي اللي كانت تبغى تتزوجه ومدري ايش. بس اللي صار هنا الصدمة هي انه بعد كم شهر من اول ما صار ولدنا الاول عمره 15 سنة، امي جات وقالت لي تراكم اخوان بالرزاعة. قصص اسرارهم ابن امك تكشفها على اليوتيوب.